السنطيحة كلمة من الكلمات المشهورة في الدارجة المغربية وما عندهاش وجود في القاموس العربي. هي كلمة عامية كتعني في الأصل ديالها الجبهة، أي مقدمة المخ، وكنطلقوها مجازا في الوصف القدحي على الشخص الوقح اللي كيتباهى بما ليس فيه وليس له، وكيتحدث بصخب عما لم يفهمه ولم يعرفه، وكيدعي ما لا يقدر عليه، وكيسعى لإظهار نفسه بمظهر سوريالي بلا حقيقة. هو السنطيحة لا يقف عند حد، ولا يرده عقل ولا خلق ولا ضمير ولا إحساس ولا شعور بالذنب ولا حتى بالفضيحة مهما بلغت بشاعتها. التسنطيح موهبة عليا تمنح الطبيعة لمن يستطيع توظيفها بدون حساب أو تعقل أو حياء أو قياس. هي شهادة تفتح كل الأبواب المصادة وتوصل صاحبها لأعلى المقامات في الهرم الاجتماعي والسياسي والثقافي والديني. تسنطيح شهادة عليا لا تمنح من الجامعات ولا المعاهد ولا الكليات، ولا تحصل بالذكاء أو العلم أو البحث أو المواهب أو المهارات. إنها اكتساب يتعلم بطول الدراسة في سوق الوقاحة والسفالة والزندقة والارتزاق. سوقا أيجا في عصرنا تتخرج منها أفواج من حملات السنطيحة يصلون إلى أعلى المناصب وأرفع المقامات، لا سلاح لهم ولا أدوات عمل ولا قدرات أو مهارات سوى السنطيحة. للي عنده هذه طلعوا للقمم بلا ريش أو قوة أو معرفة أو همة. بها صاد من صاد، وركب من ركب، ونجح من نجح، واشتهر من اشتهر، ووصل من وصل. أصحاب السنطيحة ما تركوش لأصحاب العلم والمعرفة والذكاء والمواهب والمهارات فرصة للوصول ولا منصب من مناصب المسؤولية لحسن التدبير والتسيير وتحقيق النهضة والتقدم والتنمية. سبقوا كل شيء واختزوا كل المناصب وسلطنوا على جميع المسؤوليات وقبضوا بقبضة من حديد على أمور السياسة والثقافة والتسيير. فما قيمة القدرات والمواهب إذا ما كانش فيها السنطيحة؟ نحن في مجتمع ينخدع بسهولة لأصحاب التسنطيح، ويسمع ليهم ويصفق ليهم ويرقص على ألحانهم ونغماتهم ويصوت عليهم في الانتخابات ويزكيهم ويدافع عنهم. إن السنطيحة في هذا البلد خير من 1000 شهادة ومن 1000 موهبة ومهارة ومن 1000 ذكاء. فمن بغى يرتقي في سلم السياسة والتدبير والثقافة يجب عليه يتعلم شي حاجة من السنطيحة من أسواقها المعروفة من أساتذة مجربين ومؤهلين. ومن الغريب أن المجال الديني ما فلتش من أصحاب السنطيحة الذين يفتون بغير علم ولا فقه، ويفسرون ويحدثون ويحددون ويعطون في كل المجالس، ويتهمون هذا وهذيك، ويحرمون ويحللون ويكفرون ويبدعون ويزندقون بلا فهم أو دراسة عميقة أو علم، ويرفعون شعار الدين التسنطيح بدل الدين النصيحة. في الأخير السنطيحة ماشي غير موهبة، هي سلاح ديال زماننا. في بلادنا اللي عنده السنطيحة كي يولي سلطان الوقت، كي يتربى على كراسي المناصب، كي يحكم على القلوب وكي يخطف الضوء. العلم، الموهبة، الذكاء، هادو كلهم كي يتركوا في الرف، كي يتراكم عليهم الغبار، وبينما السنطيحة كتطلع للسما بلا جناحات. ويلك إذا جربتي تنتقد السنطيحة، كي يقلب عليك الطاولة، كي يقول لك أنت غير حاسد، أنت ما عندكش الفكرة، وكي يبقى هو كي يضحك، كي يرقص، كي يحكي وكي يترقى حتى يوصل للقمة، وهناك كي يقعد كي يتفرج فينا من فوق وكي يضحك بصوت عالي. ها شفتوا كيفاش كتطلع السنطيحة؟ ولكن وسط هذا الضجيج كاين شوية ديال الأمال، كاين ناس ولو قلال كيخدموا في الصمت بالعلم والهمة، كيبنيو شي حاجة حقيقية. هادو هما اللي غادي يبقاو في التاريخ، على خاطر السنطيحة كتطلع بسريعة ولكن كتسقط بسريعة أكتر. ودابا إذا بغيتي تطلع تعلم شوية ديال السنطيحة، ولكن خلي عندك شوية ديال العقل
باش ما تبقاش غير واحد من جماعة سوق الوقاحة. أحبائي، إذا عجبكم المحتوى لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة، وتحياتي لكم.